الكنيسه. هنا عاوتاني جينا كندورو هنايا، جيت هاد البلاصة ديال الحمام، هاد الساحة ديال الحمام زوينة صراحه، بلاصة عجبتنا بزاف بزاف. هنا كاين ثاني الحمام الفوق، هنا في هاد البني هذا الفوق. كنا جلسنا هنا شي شوية لان نوح عيا، داكشي علاش جينا هنا جلسنا شي شوية باش يرتاح شي شوية ونرتاحوا حتى حنايا، لان تمشينا واحد المسافة، ما بغينا نشدو لا طاكسي لا حتى شي حاجه، بغينا نشوفو كلشي بعينينا. مع بحكم اني ما جبتلوش la poussette ديالو، مع الثقل مع داكشي ما جبتلو حتى شي حاجة، ما جبتهالوش. ولكن ندمت اللي ما جبتهاش، كنت غنقول نجيبها له، كنت انا دايرة نجيبها له، ولكن بابا وماما قالوا لي بلا ما تديها راه تقلو هادي وهادي وهادي. صافي قلت صافي ما عايش فيها خير. واخا هكاك مشينا شي شوية، حتى هو دار الرياضة ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يحفظ لكم حتى نتوما وليداتكم يا ربي. وصافي هنا كنولي نصور لكم عاوتاني هاد ساحة الحمام زوينة، تعرفوا عامرة حمام ما شاء الله.